حالفين نظل سوا، شو بطلت جنك وانت منك ينشبه حتى انا منك. صدق تقبل حبيبي الغير هسه تصير؟ صدق مليت مني وبعد ما تحبني؟ وصدق هانت عليك سنيننا الحلوات وما هانت عليك شلون تتركني؟ من يمتى المذاهب نحسب لها حساب، ومن يمتى الطوائف كانت والتوزيع الشبكي أنسي علوش. أنا لما عشقتك ما سألت الناس، ولا كنت تدري أصلك شيعي لو سني. إيش جاك تغيرت وبقلبك انت اش صار؟ كنت تموت بيا وكنت تعبدني، وانا كنت اتنفسك وانت الهوى بدنياي، وكنت لو تبتعد لحظات تخنقني. معقول الورد ينكر جميل الماي وانت بهالسهولة تنازلت عني؟ ما انكر مقصر، اجت فترة وياك، لكن مو بدي الوقت يجبرني. شفت يمك نفط وبين ايديك الماي، وانا بنار اشتعل ردتك تخلصني. انا لقيتك بالعكس، مايك شمرته بعيد وجبت النفط بيدك حتى تحرقني. ايش اسولف لك بعد؟ طعم السوالف راح، ردت منك توافي وخيبت ظني. ادري الوقت، انا ادري الوقت هو اللي خلى قلبك هيج، وادري الطائفية اللي باقتك مني. بس قبل لا تبتعد عندي سؤال أرجوك، فكر ويا روحك عود جاوبني. باكر لو متت وتشوفني بتابوت، هم تبكي علي وبعد تذكرني؟